Alors ارواحوا مدام، كاين اربع بيبان، واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة. الله يبارك. D'accord. الله يبارك. نبداو، جاب لي ربي بهذا الباب، ان شاء الله باب راح تحلكم على avenir شباب. ان شاء وعلى الله. مستقبل شباب. ان شاء الله. هذا المستقبل اللي تمنيته لكم من كل اعماقي، والشعب الجزائري تمناه لكم. نتمنى ان شاء الله. روحي مدام. بسم الله، بسم الله. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك. العرس تاعنا ما كاش هكذا. كنت فلاح. الله يبارك. الله يبارك. الله يبارك، يعطيكم الصحة، ربي يعطيكم ما تتمناو هذه إن شاء القناعة. الله. ربي يعطيكم ما تتمناو إن شاء الله. الغنى في القلوب خويا، الغنى هنا في المخ، ولا هادو ما c'est هادي كماليات برك. حاجة اللي jamais درناها في حياتنا، في وقت اليد في اليد ولا في ايام اليد في اليد، درنا لكم une salle de bain تاعكم. الله يبارك. هذه ال salle de bain تاعكم. الله يبارك. هذه ال salle de bain تاع الله محمد. يبارك. ال salle de bain تاعك مدام. الله يبارك. douche italienne، الماء يدخل directement ليها، ما يجي لكم حتى حاجة. الله يبارك. تجي من الخدمة عيان تعطيها باش والله. سخون. يعطيهم الصحة الناس ميرابو. هادو هما فوق كاع معانا. الناس ميرابو، حاكم بلوتوث ولا ناصر خليفاتي ولا كريم الفار، ولا نقول لكم حاجة، هادو كاع يديك ولاو خاوتي هادو. يعطيهم ولاو الصحة. الله يبارك. ما شاء الله عليهم. الله هيا يبارك. مدام راح تريحينا تماكم. الله. تاعكم. الله يبارك. الله يبارك. لا الله يبارك. الحمد لله. رجعتنا مسلم. الفرحة لقلوبنا ناعم. فتحت البيبان ربي، بيبان الخير خويا نعم. واش نقول لك؟ هذا الخير ربي اللي عطاه لكم. jamais نسخ. هذا الخير jamais نسخ. ربي اللي عطاه الله لكم. يبارك. ربي اللي رزقكم، وربي اللي